وهنيئا لنا باستقبالها، هنيئا لنا بالسيد عامل كذا. وانا سعيد بانني نعاود نتلاقى معاه. عبد الرحيم بوحمد، مدير مهرجان ميغورا لسينما شباب الفيلم القصير اللي كيتنظم في اقليم شتوكا ايت باها. هذه الدورة هذه ال thème ديالها الشعار السينما في خدمة الوطن. بطبيعة الحال السينما في خدمة الوطن احتفالا بالمسيره الخضراء وكذلك عيد الاستقلال وعيد الوحدة. هذه الاحتفالات راينا انها تكون هذه الدورة هذه تحمل بعدها الوطني، وكذلك هذا المهرجان كيعرف تكريم الفنان الفكاهي والممثل المغربي عبد الخالق فهيد والممثله الامازيغية والمنشطه زهره تمكروت. فكذلك المهرجان كيعرف انفتاح على المؤسسات التعليمية والاجتماعية داخل اقليم شتوكا ايت باها. فالحمد لله يعني المهرجان دوره بعد دوره كيعرف يعني واحد التطور، والافلام المشاركة في هذه الدورة هذه 10 افلام في المسابقة الرسمية، وكذلك 4 افلام تشارك في جائزة المرحوم أحمد بدوج. علاش هذه الجائزة هذه كتنظم كل سنة احتفالا يعني لكي لا ننسى أحد رموز السينما الأمازيغية والمؤسس ديال السينما الأمازيغية المرحوم أحمد بدوج. صفرحي بزاف بارا بارا يستسمي اللي تحضر حماس والمقارنة اللي كان يتمر باري فولكي اللي بدات تحضر الحمد لله اللي كان مهرجان السينما للفيلم القصير للشباب، وكان كيعجبني حتى بالنسبة للعنوان اللي حيقاوي الشباب تبارك الله شي حاجة يعني اللي حتفكرنا الشباب. اما بالنسبة للمهرجان، المهرجان ماشي اول مرة ولا اختدي زوار اللي سنتيني، وانما كيكون الناس اللي المهرجان نغد نبيكورا دائما نتمنى غاس تفتح عليها نرقص نتفايا النشاط كان المعرفة دميدن نتمكير دما يعني ارقص نتفا الخاطر بزاف بزاف بزاف. ثانيا الا قسيت الحاجة اللي بارستهم من وهو كما سوني تشجع الشباب، ولان الشباب هو الدار نحل الحق نتشجع غير الذي ان شاء الله ما نكون تبارك الله نزريه يا وغراس، ولكن خصه الجديد، خصه الشباب، خصه الممثلين، خصه الممثلات، خصه المخرجين الشباب، خصه كي كان وسيتو بحماس الجنوب غير اللي سنتيني سوس ما الصدرعه خصنا نحجز بزاف باش يعني ادر نحيلي حتى نكون ادر نحيلي الشرف يقوت نحضر نحلان مدينة حماس نسوس من الصدرعه. وكان كي غير اللي غادي نعت بداتني انني يستسميات بدات تشكح نكيسزون المهرجانات اللي عندنا نجلس نتفق الخواطر نحب تشكر على المدير المهرجان ولا كله ماني كان توكاسنس سماسو المقاراد اللي ماني كان توكاسنس سماسنا يعني نتبغى هاد البهرم قرن. وشكرا شكرا تنميرت. ننكر الاعمال الجديد رمضاني وشكال سنزر الاعمال التلفزيونية الا ان شاء الله الا مسلسل الا الفيلم الا الفيلم ان شاء الله يلي حتى الفيلم يظننا، لان كي دائما وين نحتوي اليوتيوب سكرت لان مقرية التنين ميد مثلا ايكا غاياد غاياد ولكن لا نكر تحاول باش تشجع الشباب غير كلي سنير. نتشكر لان تاني نتبع انت غرس فولكين ناس كان العمل فولكينين، وكان الحمد لله الا دار العمليات من حتى نربي المسلسل رمضان كله موت كان غويد كله اللي دار المسلسل شامة، اللي دار المسلسل الحاج طاهر، اللي دير الافلام سي الافلام تاني الا داير لا الاعمال الحمد لله. اللي مسلسل على مقارب تاع الابواب ان شاء الله تعرفتو غدا حكيس نتزل نتغير. اولا بالنسبة لي انا مسرور بزاف وفرحان هذا التكريم هذا بهذه المنطقة الجميلة اللي كتواجد في البلاد السعيدة بنو يكرن، والشكر الجزيل للناس القائمين لهذا المهرجان هذا، مهرجان الفيلم القصير للشباب. وسط البرنامج ديالهم داروا التكريم عبدو ربيه، فكنقول لهم شكرا جزيل الشكر. وبالنسبة لهذه المنطقة هي عزيزه وغاليه بزاف، عندها خاصية عند عبد ربي، يعني منطقة جميلة، منطقة فلاحية تبارك الله ما شاء الله. ونتمنوا المسيرة موفقة لهاد الصاهرين على هذا، يكون هذه الدورة التاسعة تكون ان شاء الله دورات جاية احسن بكثير. ولما وكنزيد ناكد على ان كنشكرهم جزيل الشكر على هذا التكريم هذا. فهيد الاعمال الفنية ديالك مستقبلا، يعني ما بقيناش كنشوفوا فهيد؟ لا، الاشتغال ديال فهيد ماشي كنقولوا كاين شي اعمال غادي تخرج للوجود ان شاء الله، بما فيها اعمال سينمائية كاين ان شاء الله. انا الاشتغال ديالي على المسرح هو خارج ارض الوطن السعيد، كنشتغل شوية بزاف برا، ولكن في الموسم الجاي ان شاء الله في رمضان حاضر بواحد العمل ديال ال one man show ان شاء الله الرحمن الرحيم باذن الله. وكاين مشاركة في رمضان، كاين واحد الاطلاله نطلوا خفاف، هادشي اللي عطا الله، خلي هذاك ما كرهناش، لان الناس ولفوك بزاف يعني في رمضان، خلي هذاك ما كرهناش، خلي هذاك ما كرهناش وصرف حتى باش ما بغيتي. الغالب الله، الغالب الله، ما كاين سبب حتى شكون عرفنا السبب، كون مشينا عندو الله يا شريف، كون قصدنا قلنا لي مالك معانا. ما بنتش لك دابا، لا تشوفني ماذا بينا، الله يا ودي، الله يا ودي والنعمة. بالنسبة كتعرف دابا واحد ملي كيكون خدا واحد المسار ديال واحد التاريخ، واحد ما يناز واحد 38 سنة في ال domaine ليس بالسهل، donc راه ولا عندك ارتباط كبير بالجمهور، وبالاخص ال génération ديالنا اللي عاشت معنا كيف كنقولوا واحد ال période كانت مرحلة زاهيه في الاعمال مثلا الرمضانية اللي باقا الان في التاريخ والذاكرة ديال المواطن المغربي والمشاهد المغربي، على ان كيقول يا حسرة على الاعمال القديمة، يا حسرة يا حسرة يا حسرة. الله غالب هادشي اللي نقولوا، ولكن ان شاء الله الامل كاين والعودة كاينه بقوة ان شاء الله. هو المهرجان كانت مشرفة ليا، بالنسبة ليا انا بنت البلاد، انا اللي كنرحب بالناس، نرحب بالفنانين كاملين اللي جاوا المهرجان سينما الشباب الفيلم القصير اللي دارته محترف سلسلة التنشيط الثقافي والتربوي في بيوغرا. انا الحضور ديالي هنايا master class، وكفنانه من حضرت المهرجان الدورات ديالو كاملين، وشرف لي انني وكنعز هذا المهرجان بزاف بزاف. هذا هو الحضور ديالنا. مؤخرا يعني التألق ديال نورا في دور البطولة اللي سولوشن يعني كل شيء، شنو يمكن يعني حول هذا ربما الدور الجديد والتألق ديال بعد غياب طويل؟ وللاسف انه ما هذا العام ما عندناش مسلسل يعني، او لا deuxième partie ديال deuxième saison ديال اللي سولوشن ما كايناش للاسف لحد الان، مازال ما شفنا والو. déjà عندنا مسلسل، mais الصراحة داك الدور عجبني بزاف وعطيت فيه بزاف وتعذبت فيه بزاف، كان يستحسن انه يتعاود مرة اخرى بالنسبة ليا انايا وبالنسبة للقصة باش تكمل عند الناس normalement. وصراحة زادني في ال carrière ديالي، زادني بزاف ديال الحوايج زوينين، فرحانة وفرحت صراحة بداك الدور. القصة كاين اكثر الناس ما فهموش ربما القصة، يعني c'est normal شوية معقد، c'est normal. كان مشكل، ما بغيتش نهضر على هادشي déjà، انا نهضر. كان مشكل في المونتاج، شوية ديال المونتاج كان رون لينا l'histoire، وكانوا الظروف ديال ال tournage كانوا صعاب شي شوية، وكان المهم ما نقوليش كان مشكل في السيناريو، ولا كان مشكل في post-prod بزاف ديال الحوايج صراحة الناس راه انتقدوهم، وكان من يستحسن انه يتعاود باش انه الناس يعني حتى كخدمتنا. انا bon انا ممثلة ما عندي حتى شي حاجة علاقة بال post-prod او الاخراج او la mise en scène، من غير الدور ديالي انايا كناخذ le rôle ديالي، كنخدم les séquences ديالي comme il faut. الحمد لله الناس قالوا شكروا الدور وشكروا بلي انني اديت مزيان، mais القصة كان فيها شي شوية، لانه حتى الوقيته فاش كيخرج الدعم لينا حنايا راه صعيب. وتخيل دابا معايا شهر جوج كاين رمضان، normalement l'appel d'offres دابا خاصها تكون خارجه شحال هادي، mais داكشي ما عندناش علاقة directe مع هاد الامور، غير اننا كنا صراحة بغينا انه يكون عندنا série اخر لرمضان، mais déjà كاين، mais صراحة كنا خدمنا فيه على اساس انه يكون في وسط العام، يعني كاضافه لجوج مسلسلات سوسيين، شي حاجة غنحتاجوها حنا بزاف كفنانين وكجمهور، ولكن الظروف ما ساعفتناش هذا العام. يمكن نورا غمس اعمال تلفزيونية يا الا مسلسل، يا الا داري الدور صراحة يفولكي مت باريس فولكين دور رئيسي، اللي حلا نقرا انوزار فولكينين، يعني وسط واحد بزاف ديال الفنانين مزيانين. والاول مرة غنشتغل، كاين اللي اول مرة غنشتغل معاه وكاين اللي déjà اشتغلت معاه، وكاينين وجوه جديدة طالعه، الله يوفقهم، الله تا هما يكونوا واخدين المشعل من عندنا ان شاء الله، وتا هما يمشيو في الطريق ديالهم مزيان. والفنانين الكبار بطبيعة الحال، الزاهيه الزهري، حميده شتوك، حسن سرحان، وبزاف بزاف منهم اللي ليا الشرف انني نخدم معاهم، نور الدين التوامي تا هو اللي ولد البلاد. ونتمنى انه المسلسل ينال الاعجاب ديال الناس، خصوصا انه ماشي شي حاجة ديال البلاد، شي حاجة ديال المدينة، moderne، شي حاجة كتهضر على 2025. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في la chaîne YouTube وبارطاجيو الفيديو وديروا j'aime وتابعوا الدار على مواقع التواصل الاجتماعي.